ولادة النبي صلى الله عليه وآله تعني الكثير، ولذلك نحن يجب علينا أن نتعرف على هذا النبي صلى الله عليه وآله، وأن نعرفه للآخرين. أنت أيها الشاب وكل شاب أيضا، بدل أن نضيع وقتنا في كثير مما لا فائدة فيه، عليك أن تهدي رجلا في الشرق أو في الغرب. احمل ثقافة ماذا؟ إثبات نبوة النبي صلى الله عليه وآله. اقرأ كيف تثبت عندك. أنت لست مقلدا في نبوة النبي، ما ينبغي تقول أنا كان أبوي وكان أمي، لا. إذا سألتك أثبت لي ماذا واستدل لي على نبوة النبي، عليك أن تكون عارفا. أما تقول ما أدري، وإذا أنت ترتبط بالشرق والغرب، هذا جد عيب.